السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير المشاهدين ديالي؟ لاباس عليكم خوتي وخواتاتي داخل الوطن وخارج الوطن؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع هاد الصهد هذا؟ الحمد لله، اللهم لك الحمد والشكر لله. اش كتعاودوا؟ كي دايرين مع العائلة ديالكم؟ عواشركم مبروكه، يدخل عليكم هاد العيد بالصحة والسلامة وطول العمر يا ربي. تعاودوا نتوما والعائلة ديالكم. الله يصلح لكم وليداتكم والله يخلي لكم صحيحتكم، واللي مريض الله يشافي ويعافي ويكون معاه يا ربي، والله يقعدوا وسادو، والله يجعل ربي يسهل على اي واحد يا ربي. قولوا لي الخوت شريتو ولا مازال؟ ايوا اش غنقول لكم، اللهم لك الحمد على كل حال. كما كتعرفوا اليوم انا نشارك معكم شحال هادي ما بقيت شاركت معكم الغدا ديالي. ايوا هذا مكان، وقلت ندير معكم فيديو نشارك معكم النهار ديالي، والحمد لله على كل حال. وشكرا لكم اخوتي على التعاليق ديالكم الزوينين، شكرا لكم على الدعوات، الله يحفظكم ليا والله يجعل ربي يجازيكم بخير، الله يجعل ربي يكون معاكم يا ربي. المهم دابا انا قلت لكم كما قلت لكم غنشارك معكم الغدا ديالي. كما كتعرفوا الصهد هذا بنادم ياكل شي حاجة اللي كانت وصافي. ايوا هذا مكان، وغادي تمشيو ان شاء الله غتعاونوني في الغدا، وتوحشكم بزاف بزاف، توحشت نشارك معكم اي حاجة اللي كنديرها انايا، وكنتمنى من الله نكون خفيفة على قلوبكم يا ربي، والله يجعل ربي يحفظكم ليا. كما شفتوا معايا دابا انا كنقطع في البطاطا وغنديرها تسلق، راني كنديرها غير الطابلو كنقطع عليها لا قبل ما بغيتش نطلع عاوتاني للافابو كاع. بنادم اللي كان ياكلو كما كتعرفوا الصيف هذا بنادم مبقاش يبغي المرقه ولا الطاجين ولا بحال هكا، غير المقلي والشلايض. ايوا هذا المكان. والمسلوق كما قلت لكم الشلاضه ديال المسلوق ديال الجرده. كما دابا غنشدها غنقيها وغادا نقطع طريفات صغار وغنحطها تسلق ونشوف شنو غندير معاها. كما شفتوا معايا دابا راني سلقت البطاطا والخيزو، درت فيه شوية الربيع والملح والزيت، قطعت شلاضه ودرت الباربه حتى هي سلقتها، وراني درت الروز. وكما شفتوا معايا دابا انايا هذاك الخيار تا هو قطعته. هذه هي الاكلة ديال الصيف اللي كان عندي في الثلاجة، كلشي جبدته وبديت كنصايب. قولوا لي المشاهدين ديالي بصحة هذه صايبتها على حساب الماعن، كلشي يكون قريب ليا. دابا غير حاطه فيها، يلا غنحط فيها الجبابن والكيسان والطويصات الصغار، كلشي نقربهم حدايا. ايوا هذا مكان. ودابا كما شفتوا الباربه غندير فيها شوية المايونيز، معلقه ديال المايونيز. صافي ونحركها بحال هكا كما شفتوا معايا. دابا كتعاشر هادشي وصايبت الحوت راه هو منقيه ودرت فيه العطريه ديالو. حركوه مزيان، درت هنا شوية الزار، شوية الزيت، شوية الملحة، ندير المايونيز. ودابا غنبدا ندير في الطبسيل، غندير بيد ديرها خوت العاشق، ما كتبردش ليا القلب. ها نتوما هانتوما كما شفتوا. عاوتاني غندير معلقه ديال المايونيز هنا في البطاطا، غنبدا نحرك. ما نكذبش ليكم انا كتعجبني الشلاضه ديال الشر، كنموت عليها. حركتها هي مزيان. واخا ما بديتش بكري، المهم كلشي طاب ليا في الوقت الغدا. المهم دابا غنبدا، سمحوا لي مشاهدتكم في هاد الشلاضه هادي اللي كتوحم، تسمح ليا. ايوا صافي، بقات لي دابا غير الخيار. ماشي ندير شرطت لي شوية بطاطا غنديرها في الجناب هنا وغنزوقو صافي. نتمنى من الله يعجبكم هادشي ديالي اللي كندير. ودابا غنبدا ندير الخيار هنا في الجناب. على الخضرة تكون عندك ديري بها العجب. وهادشي راه سلقتو وخشيتو في الثلاجة باش يبرد ليا، عاد درت ليه المايونيز باش ما يشربش ليا المايونيز. هانتوما ها الشلاضه ديالي ها هي وجدتها، شفتوها. غنحط واحد الصغيرة هنايا، زيد حتى هي وحيده هنا. صافي ها هي الشلاضه ديالنا وجدت. ايوا صافي هادشي اللي كاين. وها الشلاضه ديال ماطيشه هي صايبتها. ايوا هذا ما كان. كما شفتوا معايا دابا انا راني تنقلي في الحوت. هانتوما عرفتي شحال ما قريت التربية، توحشتو بزاف، بينو وبينو شي شهرين ولا حاجة بحال هكا. دابا هو كيتقلى. دابا غتبقاو معايا تنسالي. دابا الغدا ديالي ها هو وجات، ها شلاضه، ها فريت ما صايبتهاش، غير جاب ليا ايوب من عند واحد السيد كيقلي فريت. والحوت ها هو قليتو، جا ما نقولش لكم عليها نتوما كي جا مقرمل وزوين. وشلاضه ديال المطيشه، البصله والفلفله. كنقول لكم بصحة الغدا وبصحه غداكم. هذا هو الغدا ديال الصيف. ايوا هذا مكان. وكنقول لكم سمحوا لي اللي كتوحم ولا اللي تشهات، مرحبا بك عند فاطمة، بابي مفتوح لاي واحد اللي بغى يجي عندي، مرحبا به فين ما كان، من طنجه حتى الكويره، داخل الوطن وخارج الوطن، الدول العربية كاملة، كاع اللي كيبغي فاطمة الزهراء مرحبا والف مرحبا. شكرا لكم اخوتي على ال partager وعلى التعليق ديالكم وعلى الكتابة ديالكم الزوينة اللي كتكتبوا لي في حقي. الله يخليكم ليا والله يجازيكم بخير. ما تنساوش اخوتي بال partager وبال like وتشاركوا الفيديو مع الحباب ومع اصحابكم ومع الاصدقاء وداخل الوطن وخارج الوطن. الله يجازيكم بخير. ودابا كنقول لكم بصحة الغدا، والحمد لله هذا هو المجهود، اللهم لك الحمد على كل شيء. بفضل الله سبحانه وتعالى كندير اي حاجة راسي، اللهم لك الحمد. بفضلكم نتوما وبالدعاوي وكتشجعوني، ربي يخليكم ليا والله يجازيكم بخير. كنقول لكم عواشركم مبروكه، ندخل عليكم بالصحة والسلامة وبالهنا وطول العمر. باش ما تمنيتو وفين ما كنتو. الله يجعل ربي يطلق السراح للمجنونين، الله يطلق سراحهم بهاد العيد هذا وهاد العواشر، الله يفرحهم لوالديهم، واللي مريض الله يشافي ويعافي، واللي باغا توحم الله يجعل ربي يفرحها بشي وليد ولا بنيه، واللي باغا تولد الله يفك حيله يا ربي، والله يرحم الاموات كاملين، الله يجعل ربي يرحمهم ويوسع عليهم ويكونوا من اهل الجنة يا ربي. ايوا هذا ما كان، انا كندعي معاكم من القلب الخالص ديالي، وربي هو اللي كيعلم. انا تندعي معاكم كما كتدعوا معايا، كندعي معاكم وديما كندعي معاكم، يا في التليفون يا مباشرة. المهم نتوما راكم عزاز عليا، الله يخليكم ليا وشكرا لكم، الله يخليكم والديكم، والله يجعل ربي يحفظكم ليا. كنقول لكم بصحتكم وبصحه غداكم، واللي بغى يجي عندي مرحبا به. نقول لكم السلام عليكم ان شاء الله، فيديو الجاي ان شاء الله. ما تنسوش اخوتي عافاكم، ما تنسوش بال partager، ما تنسوش بال like، وعاونوا اختكم فاطمة الزهراء بال partager وال like، وتفرجوا الفيديوهات كاملين. والسلام عليكم والله يعاونكم.